في اطلب منك طلب؟ ما بعرف كيف بدي اقول لك. يعني عن جد مضطرة، عن جد sorry. أنا عم بشتغل بمحل وأبداً مش مرتاحة، وعم بقبضني 600,000 بالشهر، والبابا متوفى، وعن جد ما عندي حدا يحكي معه، وأنا كثير بخاف منه، يعني بخاف إنه يقول لي شيء. فيك تعمل حالك عمي أو حدا، بدق له، بس إنه هيك بندق له دقيقتين، بقول له إنه أنا ما بقى بدي، يعني مش مسترجية أحكي أنا. فيك؟ شو أنا عمك هلا؟ ايه حيلا شيء، بس لأنه عن جد مش مسترجية أحكي أنا. عم بدق. عن جد ميرسي كثير. ألو؟ ماريا؟ لا أنا عمّا لماريا، كيفك؟ ليك بس كنت بدي خبرك ماريا ما عادش فيها تيجي على الشغل. ما عم بسمعك منيح. أنا عمّا لماريا عم بقول لك. ليك بدي خبرك ماريا ما عادش فيها تيجي على الشغل. ليه؟ ما عادش موفية معها، يعني عرفت كيف؟ نحن ما عادش فينا نبعث لها، يعني أكثر من هيك ما في. 600,000 مش موفية معها؟ ايه. ما بدها أكثر من 600,000؟ 600,000 شو بدها تعمل يعني هلا؟ انه هي بتعمل يعني 600,000 مش ضروري، يعني 600,000 ما بعرف، يعني إذا بدها تروح تجي بس transport ما بقدوها يعني. شو ما ضروري تروح تسهر كل يوم هي كمان. هلا أنا بس إني عم بخبرك bro حبيبي، ميرسي لك وميرسي إنه عرفنا عليك، بس ما عادش فينا نبعتها لماريا. So sorry منك حبيبي. طب دقيقة، طب ليش بدك تفل؟ ما خبرت حدا إنه أنا كنت عم بخون مرتي معه؟ إنه في سبب غير هيدا؟ شو عم بيقول؟ شو عم تخوني مرته معه؟ ما بعرف شو بيصير يألف. في سبب غير إنه كنت عم بخون مرتي معه؟ إنه حدا عرف بالموضوع؟ أكيد مش عم بخون، عم بخون، شو عم بيقول؟ عم بقول أنت كنت عم بتخوني، عم بيخون مرته معك. عم بيخون مرته معي؟ شو هيدا؟ عمره قد جدي. ليك please ما تخترع اخبار وحكاية من عندك. لا دقيقة، ما بعرف شو عم بيقول. لا لا ليك please، ليك please خلص بننهيها بالمعروف وعمل معروف، هيك بننهيها بالمعروف وعمل معروف. خلص بدي اضربها بس. Okay شو تضربها؟ بكسر دياتك ولا شو تضربها؟ ما تضربها ولا حيوان. بلا بدي اضربها. شو مين الحيوان ولك؟ ما تخليني يجي شقنيعك ولا انت وين؟ انت وين هلا؟ شو عم بيقول؟ تعال على الجميزة. انا بالجميزة، انت وين؟ بده يجي؟ تعال على شو ليه عندك؟ شو بده؟ اضربك. شو بده يعمل؟ بده يضربك. عمو ها مليون ليرة إلك. شو هيدا ولا كلها؟ عم يضرب فيي ولا؟ ليك طلع. تعال تعال هم. لا لا ولا ليك الكاميرا، ليك هون، ليك هونيك. وين الكاميرات؟ لا لا ميرسي. لا لا اسمع يعني دفعت عنا، برافو عليك. عن جد ميرسي. برافو عليك. هيدي لهلك. عن جد اعطيهم حدا، اعطيهم لحدا عايز، ممكن انت تلاقى فيه. Okay ميرسي كثير، عن جد ميرسي كثير. sorry منك. لا لا يا one more.